السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا اخوان رجعنا لكم بفيديو جديد ويوم جديد. الله يبارك لأخينا عبد المجيد، ما شاء الله تبارك الرحمن، تعبان صح، مشتغل صح على الحمام ما شاء الله. تفرجوا على الثواب المحيرة كيف. طبعا في تحت عندنا الفرخ هنيك، هذول فوق. ما شاء الله ما شاء الله. هذول جوز فراخ كمان من تحت. شوفي عنا هون هذول لعيونك يا ابو ماجد، ملك النغل الحمصي. الله يبارك الله يبارك. تحت من تحت منهم فرخ هون ما شاء الله تبارك الرحمن، كمان جوز فراخ على الأول. الله يبارك. في هون تبارك الرحمن. طبعا الزلمة بيحضن الجوز. طبعا هذول هون كمان طلعوا من تحت. تحتيهم جوز فراخ كمان. يلا هذول الزقات عنده مبدئيا. رح نروح نبرم نحن وياكم على الفراخ اللي عم ينتجون. الزلمه كانت عنده شقفة زواجل، طبعا شايلها، تأخرنا والله، لو جايين قبل كانت عنده حمام على العالم ما شاء الله. يلا خلوكم معنا نشوف الحمام الثاني. طبعا هذول فراخه للزلمة من انتاجه، الله يبارك له. تفرج يا معلم تفرج، الله يبارك الله يبارك. ما شاء الله تبارك الرحمن. اخوان خلونا نكسب الصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا في عنده على الميلة الثانية كمان، هلا شوي بنروح نشوفه. طبعا بسم الله ما شاء الله، هذول المخاليف عنده، مخاليف هاي السنة. طبعا هذاك الباكستاني باعه وحابس له، وهذا الزاجل كمان برضه باعه وحابس. الله يبارك بحلاله وماله ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا هذول الأعلاف كمان بهم الأمر. طبعا هون رجعنا لكم، يعني بعد ما طلعنا من عند الزلمة مرينا على قهوة بطريقنا، شفنا شوية حمامات وهاي أعلاف. اللي حابب نعطيه العنوان بيتواصل معنا، ما في أي مشكلة، جميع الأعلاف موجودة. ايه طبعا. وراح نبرم كمان شوي مع الحمام اللي موجودة كمان بالقهوة. ما اجى هلا على لسان عمي، هلا هلا اجى. طبعا بتمنى انه ما بتنسونا من اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا حبايب القلب. بابا خلاص كده مقص. طبعا. طبعا هذول جواز. في المصلي الابيض مكاوي انتم بتحكوا له عندكم يمكن بالاردن. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا يا اخوان هون رجعنا لكم من السطح من عنا. الشاب صاحبنا عبد المجيد يخلف عليه بالاحسن، ما قصر معنا، هدانا هذول الثلاث طيور. هذا من الفراخ عنده من انتاجه، الله يبارك له. وهذا الزاجل الاصفر كمان برضو، وهاي طيرة الزرقاء، الله يبارك لنا وإلكم يا اخوان. بتمنى اللي ظل معانا لهاي اللحظة يعطينا رأيه بهذول الثلاث طيور، وأي منهم أجمل طير بيناتهم. بدي إياه يكتب لي بالتعليقات لشوف مين ظل معانا لآخر الفيديو. حبايب القلب.